يا ربي يا ربي إني أسألك العفو عني، ولم يخب فيك ظني. يا مالك الملك يا وال، أشكو إليك وابكي من شوم ظلمي وإفكي، وسوء فعالي وتركي، وشهوة القيل والقال، وحب دنيا ذميمة، من كل خير عقيم، فيها البلايا مقيما، وحشوها فات واشغال. يا ويح نفسي الغاوية عن السبيل السوية، أضحت تروج علي